يا أستاذ على التأخير، لن أعيدها مرة أخرى. حسنا لوسي، أقبل اعتذارك، ولكن اجلسي مكانك. انظري من هنا، إنها القبيحة ذي الشعر الأسود القبيح. انظري لملابسها أولا، تبدو غريبة جدا وقديمة وقبيحة ومضحكة. اذهبي من هنا، لن يحبك أحد أبدا. مشاعركم بي، اتركوني وحدي. واو، ما هذا؟ لقد غيرت شكلها بالكامل، لا أصدق. إنها تبدو أجمل منا حتى، وشعرها رائع جدا. نعم يا أصدقاء، كما ترون فقد غيرت شكلي بالكامل. فقد سافرت الآن عندما غيرت شكلي. لا أصدق، لقد غيرت صوتها أيضا، لم يبقى شيئا لم تغيره.